منذ ملايين السنين، كانت الديناصورات هي الكائنات الحية المهيمنة على كوكب الأرض، حيوانات متنوعة في الأشكال والأحجام، منها ما هو كبير جدا في الحجم، ومنها ما هو متناهي الصغر، أعداد وأنواع ضخمة ومتنوعة. فإذا كنا نرى الآن حيوانات ضخمة ومفترسة، فإن هذه الكائنات لا تقارن بضراوة الوحوش التي عاشت في الماضي البعيد، بقوة عضلية هائلة وأحجام ضخمة لا تصدق. ومعظم هذه الحيوانات الضخمة عاشت وانقرضت في الماضي، وتركت لنا آثارها من الحفريات والعظام ضمن طبقات الأرض، لنتفاجأ كل يوم باكتشافات جديدة لحيوانات كان لها صفة وأشكالا غريبة وعجيبة، تتجلى فيها عظمة الخالق سبحانه، ورغم قوتها وأحجامها وسيطرتها، لكنها في النهاية دمرت وابتلعتها الأرض في لحظات سريعة، عندما أراد لها خالقها وبارئها بكلمة واحدة، ألا وهي كن فيكون، فأصبحت هشيما تذروه الرياح، فتحجرت ودفنت في أعماق الأرض البعيدة. ومعنا اليوم 10 حيوانات مخيفة أكثر من الديناصورات. شاهدوا أخطر 3 في آخر الفيديو. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. أرثروبلورا. أرثروبلورا أو مفصليات الأضلع، هذه الحشرة المرعبة التي كان يصل طولها من نصف متر إلى 6 أمتار، ولها 30 زوجا من الأرجل، وظهرت في العصر الكربوني في شمال شرق أمريكا الشمالية، وهي أكبر اللافقاريات التي عاشت على اليابسة في كل العصور، وتم العثور على آثار أقدامها المتحجرة في كثير من الأماكن، وتظهر أنها انتقلت بسرعة عبر الغابات، وكانت قادرة على النمو بشكل أكبر من المفصليات الحديثة، وكانت تستطيع افتراس بعض الزواحف والبليصورات الصغيرة. ويعتقد أيضا أن الأرثروبلورا كانت تستطيع الحركة تحت الماء، وأنها كانت تعود للأنهار والبحيرات عندما ترغب في تغيير قشرتها، لكن وجودها في الماء كان يجعلها عرضة لهجوم الأسماك والبرمائيات الضخمة التي كانت تعيش في ذلك الوقت، بينما على الأرض لا يوجد الكثير ممن يرغب في أكلها. رقم 9. تمساح ساركوسوكس، وهو من أخطر أنواع الديناصورات. وساركوسوكس تعني التمساح اللاحم، وهو جنس منقرض من التمساحيات. وعاش الساركوسوكس العملاق خلال العصر الطباشيري المبكر، وهو واحد من أكبر الزواحف العملاقة الشبيهة بالتمساح الحالي. وديناصورات ساركوسوكس من أنواع الديناصورات الأكثر خطورة، والساركوسوكس تنتمي إلى عائلة فوليدوسوريداي، ويعتقد أنها كانت تصل إلى أكثر من 12 مترا في الطول، وتزن أكثر من 10 أطنان، وكانت الجمجمة بحجم إنسان بالغ تماما. وكان للساركوسوكس الضخم فكا قويا، فقدمة واحدة من التمساح كافية لسحق فيل متوسط الحجم. وكانت لديه عيون تلسكوبية حادة وخطم طويل، وكان لديه 35 سنا في كل جانب من الفك العلوي، و31 سنا في كل جانب من الفك السفلي، وكان الفك العلوي أيضا أطول من السفلي بشكل ملحوظ، تاركا فجوة بينهما عند الإغلاق. وقد يكون هذا بكثرة العض والافتراس لحيوانات كبيرة الحجم، فلقد افترست ديناصورات ساركوسوكس أغلب الحيوانات المائية والأسماك والديناصورات الأخرى. رقم 8. عقرب جيكالوبيترس. وجيكالوبيترس هو عقرب البحر العملاق أو العقرب جيكل، وهو جنس من المفترسات المفصلية المائية المنقرضة. تم اكتشاف أحافير جيكالوبيترس في رواسب العصر الديفوني المبكر، ويعتقد العلماء أن العقرب جيكالوبيترس كان منه نوعين، نوع بري تماما والآخر مائي أو برمائي. وكان عقرب جيكالوبيترس ذو مخالب كبيرة تصل إلى طول 50 سنتيمتر، وكان طوله يصل إلى حوالي 2 مترا ونصف، مما يجعلها من أكبر مفصليات الأرجل. ويعتقد علماء الحفريات أنه أكثر ارتباطا بالجراد. ويتميز عقرب جيكالوبيترس بعيون مركبة وحادة، ومخالب كالكماشة القوية، وفك ذو أسنان متطورة مائلة لالتقاط الفريسة. وعقرب جيكالوبيترس له في آخر فقرة من ذيله، والتي تسمى الطلسون، ويحتوي على غدة تفرز المادة السامة. ويتميز عقرب جيكالوبيترس بأن تلسوناتها مسطحة وعريضة، والتي كان يستخدمها على الأرجح كالدفة عند السباحة. رقم 7. دانكليوستيوس. دانكليوستيوس أو عظمية دانكل هي جنس منقرض من الفقاريات، تتبع فصيلة عظمية دانكل،
من رتبة مفصلية الرقبة. عاشت خلال العصر الديفوني المتأخر، وسميت بهذا الاسم تكريما لديفيد دانك العالم التاريخ الطبيعي. ووصل أكبر الأنواع من عظمية دانكليوستيوس إلى 9 أمتار، ووصل وزنها إلى طن واحد. وتستطيع دانكليوستيوس فتح وإغلاق فكها بسرعة عالية، وكان لديها قوة عض تصل إلى 6000 نيوتن. وكانت جمجمتها بالكامل مغطاة بألواح كانت بمثابة دروع. وكانت أنياب دانكليوستيوس تشبه الأسلحة ذات الشفرات الحادة، التي يمكن أن تحدث أضرارا خطيرة حتى في الحيوانات البحرية الضخمة. فكان ذلك المخلوق الوحشي قادرا على ابتلاع فرائسه مباشرة بسبب سرعته المذهلة لفتح فمه وغلقه سريعا. رقم 6. قرش هيليوكوبريون. هيليوكوبريون أو لولبية الأسنان هو جنس منقرض من الأسماك من سمك القرش، يتبع فصيلة لولبية الأسنان. ويعد قرش هيليوكوبريون واحدا من أخطر وأشرس أسماك القرش البدائية. وقد تواجد هذا القرش الشرس في البحار في العصر الكربوني، وكان هذا القرش من المخلوقات القليلة جدا التي صمدت خلال الحقبة الترياسية، حقبة الموت العظيم، التي قضت على 99% من المخلوقات الأسطورية. ورجح البعض أن متوسط طوله يبلغ بين 6 أمتار، وقد يصل إلى 12 مترا. فضلا عن ذلك، تميز قرش هيليوكوبريون عن سائر بني جنسه بأسنانه الغريبة والتي كانت تشبه المنشار الدائري، ولهذا السبب لقب بصاحب الأسنان الدوارة. ومما يتشابه مع قرش هيليوكوبريون في العصور الحديثة ما يعرف بقرش المنشار أو سمك الكوسج، حيث تنمو له أسنانا على شكل منشار طويل. رقم 5. الكويتزاكوتلز. كويتزاكوتلز هو أكبر زاحف مجنح على الإطلاق. والكويتزاكوتلز هي تيروسورة ضخمة عاشت في العصر الطباشيري. وصل وزن الكويتزاكوتلز إلى 250 كيلوغراما، وطول الجسم 7 أمتار. وكان طول جناحي ديناصور كويتزاكوتلز يصل إلى 12 مترا من طرفي الجناح. وأتى اسم كويتزاكوتلز الذي يطلق على هذه الزواحف من الأفعى المريشة. وكانت الكويتزاكوتلز تأكل الجيف والحيوانات الصغيرة، وكانت تملك مناقيرا حادة وثاقبة جدا. وكانت الكويتزاكوتلز تملك أيضا أعرافا طويلة على جماجمها، وأسنانا كبيرة وحادة، مما ساعدها في القنص والافتراس دون صعوبة. وما زال بعض علماء الحفريات يصرون على أن كويتزاكوتلز كانت لا تستطيع الطيران، وصرحوا أنها كانت ديناصورة مجنحة زاحفة. وبقي لغز احتفاظها بهذه الأجنحة الضخمة إذا كانت تقضي كل وقتها على الأرض دون طيران. رقم 4. داكوسورس، وأطلق عليه جودزيلا المحيط نسبة إلى الفيلم الشهير جودزيلا، وسمي أيضا بالسحلية العضاضة. وسيطر داكوسورس على المياه الضحلة في البحار خلال أواخر العصر الجوراسي والطباشيري المبكر. وداكوسورس يتميز بفك عريض وأسنان مشرشرة كبيرة، وهو حيوان بحري برأس ضخمة مفلطحة وذيل سمكي طويل، ويتراوح طوله بين 5 إلى 8 أمتار. ويعتقد العلماء أنه تكيف مع نمط الحياة البحرية، ولكنه كان يخرج للشاطئ مثل السلاحف البرية، وكان يتغذى على الدلافين والإكثيوسورات. رقم 3. تيلاتوريكشن، وهو زاحف بحري كبير عاش في العصر الترياسي. وتشير التقديرات إلى أن تيلاتوريكشن كان المفترس الأقوى في ذلك الوقت، وكان يصل طوله ل9 أمتار على الأقل. ويعتقد أن تيلاتوريكشن كان واحدا من أوائل المفترسات البحرية الكبيرة القادرة على أكل الفريسة التي كانت مماثلة في حجمها. وكان يتميز تيلاتوريكشن بأسنان كبيرة مخروطية ذات حواف مقطوعة ولها تيجان ناعمة، وهو من بين أقدم الزواحف البحرية المعروفة التي كانت من أقوى المفترسات، والتي عاشت بعد حدث الانقراض الجماعي، مما يشير إلى انتعاشها سريعا خلال حقبة الموت العظيم. رقم 2. موزاسوريوس. موزاسوريوس أو ما يعرف بسحلية ميوز. والموزاسوريوس هو جنس من الموزاسورات، أي من السحالي المائية آكلة اللحوم المنقرضة. عاش موزاسوريوس خلال فترة من العصر الطباشيري المتأخر، ويعني الاسم سحلية ميوز، وذلك لأن المكتشفين عثروا على أول عينة لهذا الكائن بالقرب من مكان يقال له نهر الميز في هولندا. وكان موزاسوريوس من بين أكبر السحالي البحرية، ويتميز موزاسوريوس عن باقي عائلته من الموزاسوريدس بالزعانف الأربعة الضخمة. وكانت الزعانف الأمامية أكبر من الزعانف الخلفية. وأكبر الأنواع المعروفة هي موزاسوريوس هوفماني
حيث تصل أطوالها إلى 17 مترا، فكان أطولهم وأكثرهم قوة. وكانت الجمجمة أكثر قوة مما كانت عليه في غيرها من الموزاسوريوس الأخرى. والفك السفلي يغلق بإحكام جدا إلى الجمجمة، والفكين مسلحين بأسنان مخروطية ضخمة، وكانت أطرافه مثل المجداف، وينتهي الجسم بذيل قوي مع عيون كبيرة ورؤية مجهرية قوية. ويعتقد الخبراء أن موزاسوريوس عاش بالقرب من سطح المحيط، حيث كانوا يأكلون الأسماك والسلاحف والتيروسورات والبلصورات، على الرغم من أنها كانت قادرة على الغوص داخل المحيط، ولكن من الواضح أنها لم تغامر في المياه العميقة. رقم 1. ليوبلورودون. لقد وصلنا للأخطر على الإطلاق. ليوبلورودون اسم يعني الأسنان عالية الجوانب، وهي زواحف بحرية آكلة للحوم، وهي ضخمة جدا، يصل طولها من 14 مترا إلى 25 مترا، ويصل وزنها إلى أكثر من 50 طن. عاشت ليوبلورودون في العصر الجوراسي الأوسط، وتتميز أطرافها الأربعة بقوتها وحجمها الكبير، مما جعلها ماهرة وسريعة في السباحة. فكانت ليوبلورودون من أنواع الديناصورات الأكثر خطورة على الأرض، وكان حجم فكي ليوبلورودون يصل طول كل منهما من 2 إلى 4 أمتار من قاعدة الجمجمة، وكانت ذو أسنان هائلة وبارزة للخارج أمام الفك، وتضاعف في الطول أسنان ديناصور تيرانوسور ريكس الشهير. فكان السلاح الرئيسي لها هو الأسنان المفترسة الضخمة، وكان طول السن ما يقارب 30 سنتيمتر، ويشبه خنجر حاد. وأكل هذا المفترس العملاق كل الكائنات الحية التي ظهرت أمامه، سواء ديناصورة مائية في المياه الضحلة أو ديناصورة برية. شكرا للمشاهدة أعزائي المشاهدين، ونرجو دعم قناتنا بالاشتراك وتدوين ملاحظاتكم في التعليقات، فنحن في انتظار ملاحظاتكم لتطوير القناة وإنشاء المزيد من هذه الفيديوهات.